بإليسا، قربت سهرة الفالنتاين، شو عم تحضري في حفلة؟ بدي اسألك انت شو عم تحضر. بدي اسألك وين بدك تسهر على الفالنتاين؟ أنا مساقب عندي تصوير. والله بعد التصوير أنا معيدة ب 11. أنت معيدة ب 11؟ أنا عندي حفلة بال Four Season أنا والفنان عاصي الحلاني. okay. على ب 11 الشهر، لأنه مساقبة إنه نهار سبت. وأكيد برجع بعيد أنا والشخص اللي بحبه كمان. بس أنا بتمنى يعني لك سهرة سعيدة أنت كمان. أنا أكيد سهرتي رح تكون سعيدة. كارلا كمان أنت. وأنا كمان إن شاء الله. ميرسي كثير. ميرسي. ميرسي إليسا، وأهلا وسهلا فيك على Dancing with the Stars.